السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حيا الله الإخوة والأخوات الفضلاء في كل مكان، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظكم ويبارك فيكم. اليوم بغيت نتكلم معكم في واحد الموضوع اللي كيهم بالضبط النساء، وبالضبط واحد الصنف من النساء في فترة الحمل وفترة النفاس، يعني من بعد الولادة. كنقول لكم من هذا المنبر الله يجازيكم بخير، ردوا البال لروسكم بزاف. في فترة الحمل المرأة تحاول ما تخرجش بزاف، تحاول ما تختلطش بالناس بزاف، تحاول انها تكتم الحمل ديالها ما امكن، لانها تتعرض للحسد، لانها تتعرض للعين، لانها تتعرض للاذى. ومن بعد الولاده ضروري ديري متحمره. عرفتي شنو هي متحمره؟ يعني ديري بحيله مريضه. راه سوا ولدتي عادي سوا ولدتي بالفتيح، بقاي في بلاصتك، بقاي في فراشك. الا جاو عندك الناس يلقاوك في بلاصتك، يلقاوك ناعسه او جالسه، ماشي كدوري في الدار عادي جدا بحال ما وقع والو، وكتحلي ليهم انتي الباب. اول وجه يلقاوه مثلا ملي كيدقوا هو السيده اللي ولدت هي اللي حل الباب، تيقول لك بحال ما ولدتي، بحال ما ماشي انتي، ونطي ودغيا. وكاين اللي ما كتقول والو، كاين اللي ما كيهضرش، وهذا الشيء كيسبب لك مشاكل في صحتك. الا فهمتيه راه غادي تعالجي نفسك، ولكن الا ما فهمتيش ورديتي هذوك الامور ودوك الاعراض كلها، لا الهرمونات اللي تخربكم بعد الولاده، لا ما عرفت الاعصاب ديالي، لا حقا ضربني البرد، كتولي في حاله اخرى، كتدخلي لواحد العالم اخر، كتولي ضارك راسك وانت مدبزه مع صباع رجليك. لذلك الله يجازيكم بخير، ردوا البال لريوسكم. الانسان يكتم ما امكن كما قلنا قبل الولاده. النبي صلى الله عليه وسلم يقول استعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان، وتحاولي كما قلنا ما تخلطيش مع الناس بزاف. ومن بعد الولاده ضروري تحافظي على الاذكار ديالك، واخا ما كتصليش حافظي على اذكار الصباح والمساء. قراي ونفتي في يديك ومسحي بهم الجسم ديالك، وقراي على المولود ديالك باش تكوني بخير ان شاء الله. وكنعاود نكررها، ديري متحمره تكوني هانيه باذن الله سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.